فيهاش. الو. هذا واش يحبوه. السلام عليكم. نشكر اولا فريق عين توتة اللي ادى مقابله مليحة، اللي كان معنا الند في الند، المقابلة كامل هو ربحنا والحمد لله قاعد يجيري فينا. Bon الحمد لله اللي قدرنا نعاودوا نولوا في النتيجة ونربحوا الماتش هذايا اللي كان لينا لازم نربحوه avec beaucoup de joueurs blessés. وثاني ما نساوش باللي les deux matchs ثاني اللي ربحناهم، les deux matchs اللي فاتوا اللي كان لازم علينا باش نبينوا باللي هذوك les matchs ما جاوش هكذاك، جاو بالخدمة والحمد لله حنا رانا نخدموا préparer ان شاء الله البلاي اوف ان شاء الله. كيما شفتوا شغل un certain moment كنا 4 points ولا درنا quelques erreurs individuelles، شغل c'est des passes هكذا latérales منا ولاونا في score. Physiquement je pense que عيينا شوية، on n'a pas vraiment tourné بزاف l'effectif. و c'était un très bon match، même حاجة les arbitres اربيتاو je pense اربيتراو مليح وبصحتهم JSP. يقدر تقولها parce que انا عندنا quelques joueurs هكا، quelques joueurs d'expérience والاخرين c'est des jeunes كاع اللي كيف مازالها ان شاء الله تزيد نتعلموا من هذو العفايس اللي درناهم ولا فينا ان شاء الله ما نديروهمش ان شاء الله les erreurs هذا. ان شاء الله نروحوا لتما نلعبوا match كما قالنا واسمو ال président حاج، قالنا ان شاء الله normalement pourcentage كبير نروحوا نلعبوها ان شاء الله، نلحقوا ثم نمدوا واش كاين match واللي جابها ربي ان شاء الله مرحبا. مقابله كان المستوى متقارب وكانت في يدينا، يعني مقابله كامل وحنا فايزين، ولكن في الشوط الثاني في اخر المقابلة تغيروا الامور بعد ما التحكيم يعني خرج لنا زوج لاعبين، بقينا في اربعة، يعني تبدلت والمجمع يعني فاز بالمقابلة هذه. يعني مقابله تاع première phase. ما عندهاش يعني اهمية كبيرة كبيرة جدا، لان اربع فرق يجوزوا البلاي اوف. ان شاء الله احنا نكونوا مع اربع فرق وتكون عندنا كلمتنا في البطولة ان شاء الله.